المكافأة صناعه دي معانا نروح البيت على طول مره واحده ولا ايه؟ مش اكل دي نجيب كوره ها؟ ما الحاسب ايه؟ دوخة ها؟ حاسب ايه طيب؟ ها؟ رد عليا حاسب ايه؟ ها؟ حاسب ايه يا كابتن؟ كابتن بص كويس وضعك ها؟ حاسب ايه يا حبيبي؟ ها؟ قول الحمد لله ها؟ توكل فوق كده توكل قول الحمد لله ها؟ قول الحمد لله طب ده جرعه ما فيش مشروع احنا ولا في عصير بس يلا رجع حاله من مصرعه طنار مش عارف من الدوله ولا حاجه.